ملي كيطلق عليك شي عشيرك. لا. والله تا اخويا حسام الدرب كامل كيضرب بك المشاكل. تا خوك كاين في اللغة صافي ما ندوش انا كاين في اللغة l'anglais واللعيبات، بقى لي الجابونيه والاسبانيونيه عندي فيها شي قواعد خفاف. ان شاء الله غندير les cours بنادم فهمتي؟ ياك خاصك تخدمني في الاخبار اخويا ونخدمك في الباب اصاحبي. ولي الساعة ضربوك المسائل ديال بصح. لا لا شوف سميدي اسمع. انا كندوي مع واحد Skype اصاحبي، كندوي معاك تبقى نسبيكي معاه شي كلمات ما عارفهمش، هو اجنبي. كاين شي قوليه مدبر عليها هو. هما صاحبي الله يهديك. والله واحد خدنا ديما كنهضر معاه خاصك اخويا تجي ترجم لي الصراحة. شوف كتبقى تصيفط لي ان شاء الله صافي هذيك. انا ما كنعرفش. اعتبرها طاحت. ياك اعتبرها طاحت. عول عليك اخويا عشية عشية. اما ملي كيحصل. Hi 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 عليكم ورحمة الله وبركاته. وين جيتي يا صاحبي؟ تماك عرب. Sorry, sir. Sir. I want to ask you, sir. Yes, my name is Hussam Johari. I live in Stage Morocco. I have 20 years old. I'm not asking you about your life. I want to ask you about where is this hospital. هاد اللغة هي اللي بقات لي ما قارياش انا. انت من الصباح واش داوي معايا؟ والله ما قاري اللغة انا. ابقى come with me come. Yes. هذه راه ماشي سلوكية. وشنو هي؟ دوبرمان. Turn down for what?